نقبلوا باش تكون كاينه دولة الجزائريين الكل، نقبلوا باش يكون حق التداول على السلطة. حكمتوا 47 46 سنة، روحوا خطيونا، نسامحوكم على واش سرقتوا، روحوا لدولتكم، روحوا لأهلكم، خليونا احنا الجزائريين في بعضنا بعض، خليونا نعيشوا احنا في بعضنا بعض، خليونا نعاودوا نبنيو الجزائر ونطلعوها. الاستثمار ماهوش في البترول، الاستثمار هو في الإنسان الجزائري. الاستثمار والاقتصاد يتبنى على جهد الجزائريين، على فكرهم، على قوتهم البدنية. الاستثمار والاقتصاد ما يتقدرش يتبنى على حق الأجيال القادمة. نروحوا نحفروا في البترول ونجبدوا ونبيعوا لسيادنا وتقول لي اقتصاد؟ انت ماكش قادر تنظم شعبك، وما كنتش قادر تخدمه، وماكش قادر تخلق وتبدع قوة اقتصادية، قوة صناعية، قوة فلاحية، وجاي قاعد ترشي في الناس وفاتح لي البنوك، تقسموا في الدراهم وحنا نشوفوا، تقسموا في البنوك بيناتكم، وجايين تديروا لنا حملة انتخابية بمال الشعب. وريولي واحد من اللي استفادوا من القروض ومن اللي استفادوا من التخفيضات ومن تسهيلات الدولة باش داروا مؤسسات وما حطش 10 ولا 20 مليار من أجل حملة، من أجل إنجاح حملة انتخابية. سبحان الله، بدراهمي يعاود يشريني، سرق لي بلادي وعاود يشريني ويعاود يستعبدني. سبحان الله، هذه هي هاوين الأفنات. تقول لا لا، كاين واحد فيكم يقول لي كان البنوك تعاود تطالب بالقروض بدراهمها، يقدروا هذو اللي داروا مؤسسات يقدر يخلص، يقدر يرد دراهمه؟ ما يقدرش، ما يقدروش يردوا دراهم، ما يقدروش الدراهم اللي داوهم سلفية ما يقدروش يردوهم للبنوك. على اي اساس؟ شكون انت؟ شكون انت تدي دراهم الشعب وما تردهمش؟ ودعا موسى تواتي الحضور الى المشاركة القوية في الانتخاب.